فاز الريال فوز صعب على رايو فالكانو بعد ما كانت المباراة سهلة ومتقدم 2-0 والامور طيبة. قمت تدافع، تسحب مبابي، ليش؟ تنزل ابراهيم دياز دقيقة 85 حتى ما لزم طوبة. يا اخي والله حيره يا اخي. انت انشلوتي هنا شكو شو مخلينا لك؟ مباراة كانت سهلة وبيدك وتقدر تنهيها من البداية وتبقى ضاغط وتكثف الهجوم وتسجل وتقتل المباراة. ليش قمت تدافع يا اخي؟ ليش وقت تبقى من تسجل هدف ترجع تدافع؟ كل ما يتقدم الريال باي مباراة سهلة، قويه، فريق ضعيف، فريق قوي، ترجع تدافع. مو انت تخليهم يضغطون عليك بهاي الحاله، واذا ضغطوا عليك انت دفاعك كل شيء ماكو. لك انت افضل وسيلة للدفاع الهجوم، تسحب مبابي، ليش تنزل ابراهيم دياز دقيقة 85؟ لك 85 والله ما لزم طوبه. لك انت جبان، لك انت ما عندك شيء. فزنا فوز صعب بعد ما كانت المباراة سهلة وريال متقدم بهدفين. يا اخي تغييراتك المتاخرة وتبديلاتك الغلط وتشكيلتك الغلط. ليش وقت احنا نفوز بمجهود اللاعبين مو بمجهودك؟ شو وقت تطلع؟ شو وقت تطلع من طلعه روحك وانت البرشلونه صايم وعايف فطورك وجاي تشجع رايو فالكانو بذمه وضمير بشغف؟ يلا ايه حطها، لا ولك ما تروح تشجع فريقك بشغف. ليش تشجع خصوم الريال؟ 90 دقيقة بدون فطور قاعد تشجع ضد الريال، ولا كذا انجلطت، حتى دكتورك سلمها، من راح يعالجك ابن الصفري؟